السلام عليكم. اليوم راح نلعب باركور مع صداع. بدايتها ايش ذا طب خلني ايش ذا اي كيف ايش ذا النت اي كيف ترى عارفة ذا الماب لعبته بس اني احاول اني امثل زي كذا امثل. لا بغيت اطيح. نقول هذا الباركور مرة سهل. نقول شوف أنا بصراحة عارفة. الله استغفر. أتوقع إني ما راح يمكن دقيقة. كم دقيقة؟ توني دقيقة. يعني لسه ما يمكن ما تطول. يمكن دقيقة أو دقيقتين أقفل المقطع. يا مدير توقف ما أدري جاي إعلان ما أدري كيف. أتوقع ما يكتب. عادي بعلمكم الكود إني نسيته أصلا. دقيقة خليني أروح هنا. كم 1 3 4 5 دقيقة خليني أذكر. 1 3 4 5 قفل. 1 3 4 5 فتحنا. ظهر الرقم إذا اسم الماء مع الصداع. يلا الحين ناخذ الكف. شوف أنا من هنا. الحين نروح ننزل نضغط الزر تروح كذا. بعد حاجة شوفوا تجين كذا الحمد لله ما مت. والله إني كدالي أنا أبو النت. شفتوا الاحتراف باين الاحتراف. ألا أنا أبوك يا ملت. كيف أنا صرت ما أعرف ألعب. ما شاء الله علي ما شاء الله. اللعب عندي 0 خط مستقيم خط مايل. شلون كذا بعد كذا إني كنت بطيح. إن شاء الله يمكن بكرة أو بعد بكرة راح أنزل لكم فيديو إن شاء الله. طحت زين. طحت لدرجة أنا صرت ما أعرف ألعب. لا تجون هنا ترى هنا بيطيحكم يموتكم. يلا أنا أحس إني راح أوقف الفيديو. مع السلامة.